كيفكم، شو اخباركم؟ ولك ان شاء الله تكونوا تمام. ورجعنا لكم بفيديو جديد. مانش كريم اندريس من قناة وان هاوس. لك ما اشتقتوا لنا؟ ما بتسألوا عنا؟ صرنا سنة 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 غايبين، ما عم تسألوا عنا. By the way، هي السنة صح نحن ما طلعنا لا على اليوتيوب لا على الفيسبوك لا على التيك توك لا على الانستغرام. تيك توك كنا نطلطل عليه اندرس خصوصا، تمام؟ بس كنا موجودين سنة كاملة على التويتش، منصة ثالثة، يعني هنيك اكثر من 446 يوم وما شفناكم. سنة ما شفنا. صارت عيب. فنحن هلا بدنا نحاول نرجع شوي شوي ولنشوف اللي اشتاقوا لنا وما اشتاقوا لنا. فتفضل اشرح لنا عن الفيديو اليوم. فيديو اليوم بدك تشرح انت ولا اشرح انا؟ اللي بدك اياه. واه. فيديو اليوم بدنا نسمع اغاني، ومن الاغاني بدنا نحاول نستكشف ما هي اللغة. بس. Yep. بكل بساطة. فما تنسونا من ال like وال share وجلب الغير. وخلينا نفوت بالفيديو. Let's go. انت اخر مرة خسران مني. حاطحنك. ماشي ماشي. طحن. انا كانوا يسموني مستر لغات. مستر لغات. واحد، اثنين، ثلاثة. الباني. باكستاني. لا. العمى. Okay شغل. سي ايطالي. انت قلتي الباني؟ واحد، اثنين، ثلاثة. ايطالي. فلبيني. شو؟ فلبيني. غلط غلط. يلا شو غليظة هي. شو قلتي انت؟ قول، فيني احكي؟ ايه، واحد. دنماركي. لا، يوناني. العمى. يوناني. العمى. شلون ما بتعرفي اليوناني؟ ما بعرف بابا، انا عم نقع عليك. انت مو من رومانيا ومحسوبة على الاتحاد الاوروبي؟ حبيبي شو دخلني انا باليونان؟ عم لك خدني على اليونان، ما بعرف اللغة اللي هنيك شو بيحكوها. كمل. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. واحد، اثنين، ثلاثة. فرنسي؟ هولندي؟ لا. طب يلا. صعبين. Okay روح. واحد، اثنين، ثلاثة. سويدي. والله والله سويدي. ابلع ابلع. ابلع. شو بس شو شو؟ رحنا على هولندا. كفينا. كملت لفوق. انتوا بتطلعوا انا وبتنزلوا. فرنسي ما عن جد مو ظابط فرنسي وما له ما انا ما الركب عندي ولا شيء. وشفتك انت جبت يونان، قلت هذا من جماعة اوروبا. واحد، اثنين، ثلاثة. شو هي؟ بعرفها بس. عسي عساسية عسلية عسلية. عسلية. شو كانت الغنية؟ بوم بام بام. لا دم دم بوم بام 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 دم دم بوم بام بام. شو كانت ام الغنية؟ واحد، اثنين، ثلاثة. هندي. لك شو؟ الباني. لا. لاني لو هلا بدها تطلع الباني كنت حقوم ازعل. انا رح اشرف وحده. انك تكون تعرف الغنية كثير بس ما بس ما واحد، بعرف. اثنين، ثلاثة. مكسيكي. برتغالي. عما خلص خلصت فرصتنا، خلص الصبح. الكون؟ برازيلي. برازيلي هيك. كم خطرت ببالك وانت من اوروبا؟ حبيبي ايش دخل؟ انا ماني برازيليه. محسوبة عليهم. انا عم ببلع، انا عم ببلع. كمل. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. عمي حالك ما بتعرفها، عمي حالك ما بتعرفها. يلا رح يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. بيلاروسيا. هذا فرمني فرم لهلا. كمل. يلا اللي بعده. واحد، اطحنك. يلا لا. اثنين، ثلاثة. اوه. Bailé como se fue la última vez. شو هيك شي كانت. La última vez. بشوف حالي انا بفهم اللغة. تاكي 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 رومبا. واحد، اثنين، ثلاثة. اسباني. انتوا الاثنين وحوش. يلا. جاهزين؟ جاهزون. واحد، اثنين، ثلاثة. واحد، اثنين، ثلاثة. هندي. وحوش. لا. كثير اذكياء. من شايفين انت الذكاء؟ انت اللي شلون بتعرف الهندي؟ بعرف بعرف. لانك من عندهم. يلا. أما. يلا قومي قومي قومي، خسرتي ضدي وضده. قديش صار لك ما خسرتي قدامي؟ قد صار لك مالك بالع مني؟ روح. جاهزون لأول غنية. يلا. يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. ياباني. ايطالي. خطأ، كمل. واحد، اثنين، ثلاثة. كوري. برتغالي. خطأ، طلب منك إلها شو جدبان؟ إذا آسيوي هذا الشيء. شو هاد؟ يكمل. واحد، اثنين، ثلاثة. صيني. هولندي. وحش، وحش لك، وحش لك. صيني؟ صيني. هولندي. والله مو متوقعين. لك ما عم بفهم اللغة يا زلمة لسه. اندريس بيفوز بأول واحد. ماشي يلا. يلا. ولي شكلي حابلع كثير. بعده جاهزين؟ ايه. يلا الأغنية التالية. واحد، اثنين، ثلاثة. ألباني. شو؟ هندي. برافو، شو ألباني؟ ألبانك ضربيه ضربيه واحدة على راسه بالساهل. شو هندي؟ هذا هندي هيك. هذا اوه خلعه فقش. واحد واحد. تعادلنا. يلا. جاهزين؟ يلا. جاهزين؟ ثلاثة. اسباني. كفو. يلا اللي بعده مستحيل تعرفوها، مستحيل. ماشي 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 يلا. يلا. تعال. واحد، اثنين، ثلاثة. ألباني. اندونيسي. خطأ. سمسم. واحد، كاتي. اثنين، ثلاثة. شو اسمه كويتي؟ أنا بقول سريلانكي. خطأ. آخر فرصة. ولا فلبين؟ آخر فرصة. أنا حشلفها. واحد، اثنين، ثلاثة، آخر فرصة. تايلاندي. تشيكوسلوفاكيا. شو أخي، شو هذا؟ جزائر، جزائر حبيباتي، جزائر. شو؟ جزائري. شو؟ لا منا وين بزاف؟ بزاف وينها؟ كلمة بزاف وينها؟ لا هاي مو جزائري. اكتبوا لنا بالتعليقات. حبيبي هي مو جزائري، جزائري تبع لا بزاف. آخر غنية. ماشي يلا. بتمنى انكم تعرفوها، انت بتتمنى؟ حتعرفيها. لا انتم الاثنين بتعرفوا الغنية، بس ما بتوقع بتعرفوا في اللغة. okay. يلا جاهزين؟ Moça, assim você me mata. Ai, se te pego. Ai, ai, se te أنا بقول pego. إسباني. واحد، اثنين، ثلاثة. إسباني. فرنسي. قلت فرنسي؟ إسباني. ليش فرنسي؟ لازم ايطالي يقول. خطأ. sorry. خطأ. لا ما هي شيء. واحد، اثنين، ثلاثة. ألباني. برازيل. شو؟ برازيل. الباني. خطأ، آخر فرصة. خلص ما عاد في. واحد، اثنين، ثلاثة. مكسيك. خطأ. اوف. لحظة. برتغالي يا برتغالي ويلي. صح، لك انا بعرف انه لازم شوي. جاهز لتن جاهز لتندعوس؟ جاهز لامسك هي راسك؟ بسرعة، بسرعة. هلا شوف. يلا جاهزين. بسرعة. يلا. واحد، اثنين، ثلاثة. فرنسي. فرنسي. صح. ابلع ابلع انت، شو قلنا اثنين؟ ما محسوبة، بس ابلع ابلع. ما محسوبة، ما محسوبة، راحت. يلا. يلا جاهزين؟ جاهزين. واحد، اثنين. واحد، اثنين، ثلاثة. روسي. صح يا صدينا، كملني كملني. انا شفت العلم. نفدة. شاف العلم. عم كذب، عم كذب، عم شاف كذب، العلم. عم كذب، عم كذب. انا فزتك بتبعت. يلا جاهزين؟ شفت. واحد، اثنين، ثلاثة. واحد، اثنين، ثلاثة. صيني. غلط. واحد، اثنين، ثلاثة. كوري. ياباني. كوري. ليش قلت ياباني انا؟ 2-0 ولك بط ولي ولي. 1-0. ديك مو محسوبة، ديك مو محسوبة، مو محسوبة. 2-0 وليش ثقيلة؟ وليش؟ لا مو محسوبة. يلا جاهزين؟ واحد، اثنين، ثلاثة. واحد، اثنين، ثلاثة. كوري. ياباني، اكيد ياباني، اكيد مو جايب اغنيتين من كوريا. ثانية بس. ايه شفت انت؟ يابان. كوريا. ال Japanese وحده. يابان. يابان. وين واحد؟ وحدات وين واحد؟ وحدات حبيبي، شو تبع روسيا مو روسيا؟ شو محسوبة، تبع تبع روسيا مو روسيا؟ محسوبة. محسوبة. شوف انا بقول لك، انا بقول لك اسمع اسمع اسمع، حنرجع عبد الرحمن رجع بطق لنا هذيك الهي اللقطة تبعت روسيا وشوف لنا عيونه، اذا عيونه ما بتكون ملتفتة لهي الجهة، شايفين محل ما عم هنيك الشاشة محل ما عم بتطلع، اذا ما التفتت لا له، اذا التفتت نقطتين ناقص، نقطتين ناقص. شلون؟ غشاش انه غشاش غشاش. لك شلون ما شفت شيء؟ يلا. يلا. واحد، اثنين، روح. In de sigaret, het is 2 uur s'nachts. We liggen op bed in een hotel in een stad waar 1 2 3. هولندي. شو قلت انت؟ اسباني. لا. هولندي؟ صح. هما هولندي؟ ابلع. بتعرف لك ليش؟ يا ويلك، يا ويلك البلع، يا ويلك البلع. 3-1 يا حيوان بول. حبيبي مالك والله مو بالحظ، مو بالحظ، والله مو بالحظ. بالحظ، اي بالحظ، بس اللي قبلهم لا. بالحظ مثل اللي قبله، مثل اللي قبله. بتعرف شو كنت بدي اقول؟ النرويج، قام قلت السويد. شوف يعني. ولا يكون خلص الفيديو البهدلة لليوم. ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله شفتوا كيف بهدلت وبهدلته. بهدلته كثير. لا بهدلنا انا وياك، بهدلنا، انا هيك بشوفها. اكتبوا لنا كم غنية عرفتوا بالتعليقات. وين احلى غنية؟ وانا اكثر لغة استغربتوا منها. المهم ما انا تنسوا من ال like. ناحية البرتغال. خلص ما تنسوا ال like وال share. وجيب الغير. نشوفكم الفيديو الجاي. ونحبكم كثير. نحن رحنا، لا تنسوا ترجعوا تويتش. bye.